كيفكم؟ أتمنى تكونوا بخير. غرزة اليوم اسمها ليمون بيل ستيتش أو غرزة قشر الليمون. للأسف ترجمة أسماء الغرز للعربي بيخلي اسمها شوية غريب. اسم الغرزة جاي من ملمسها لأنه عامل زي ملمس قشر الليمون. غرزة اليوم برضو سهلة وبسيطة عكس مظهرها اللي بيوحي لكم إنها صعبة. تعتمد على غرزتين الحشو والعامود. طول شغلنا حنتنقل بينهم. الغرزة حلوة ومرنة وهالشي بيخليها مناسبة جدا للملابس أو الشالات أو البطانيات. رح أبدأ وأعمل سلاسل بعدد زوجي. أنا هنا عندي 12 سلسلة. رح أزود واحدة للارتفاع وأبدأ بأول غرزة ورح أسوي غرزة حشو. أدخل السنارة وأسحب الخيط. عندي حلقتين، أسحب الخيط وأمرره عبر الحلقتين. في الغرزة اللي بعدها رح نسوي غرزة عامود. أدخل السنارة وأسحب الخيط. صار عندي 3 حلقات. أسحب الخيط عبر أول حلقتين وتاني حلقتين. الآن رح نرجع نسوي حشو. واللي بعدها عامود. والآن رح نرجع نسوي حشو. واللي بعدها عامود. وزي كده لآخر السطر بالتناوب، حشو عامود حشو عامود. خلصنا السطر الأول وللسطر الثاني نرتفع سلسلة. رح نبدأ برضو نسوي غرزة حشو. وبعدها عامود. ونلاحظ إنه قاعدين نعكس الترتيب. فوق العمود بنسوي حشو والعكس. عملنا حشو فوقها عمود وهنا عمود فوقها حشو، وعلى طول السطر بنفس الطريقة. وصلنا لنهاية السطر الثاني وخلصنا. شوفوا كيف بدأ شكل الغرزة يصير أوضح. للسطر الثالث نفس الشي، نرتفع سلسلة ونسوي غرزة حشو. بعدها عمود. والآن حشو. عمود. ونكمل باقي الأسطر بنفس الطريقة. الغرزة جدا سهلة وحلوة. زي ما قلت لكم الحلو فيها إنها مرنة وخفيفة، وحتكون مرة حلوة في الملابس أو أي شي يحتاج خامة نسيج خفيفة. أتمنى تكون عجبتكم. لو طبقتوها في أعمالكم أتمنى تشاركوني صور لتطبيقاتكم على حسابي في الإنستغرام. مشاركاتكم مرة بتسعدني، وأشوفكم في الفيديوهات الجاية.